كل عام واحنا بألف خير. اليوم عيد العمال وهذا عيدنا ونفتخر به، وان شاء الله عيد مبارك نفتخر به ان شاء الله، من عطاء لعطاء وفرحانين والله. هذا العيد يمثل كل انسان شريف وكل انسان يجيب لقمة حلال لعياله. اليوم الاغلبية يحجون على عيدنا، يقولون لازم بعيدكم تقعدون. لا، احنا ما نقعد، احنا نفرح من نجيب مصرف لعيالنا. هذا العيد الكبير، الله يتمم عليكم الخير، وما نريد واحد يجازينا، يجازينا هو رب العالمين بالخير والبركه، ومن بعدها يا هو امنا وابونا، هذول لازم نرضيهم، هذول لازم نرضيهم. فرحانين بالخير والسلامة ونعمه ما بعدها نعمه. شنو تحكي؟ علمت تسولف لي والله. ايطالي ايطالي. الله يبارك فيكم، ويقول له لا فرع لا فرعين، لا فرع لا فرعين، الرابع فتحنا، والرادونا نفشل روح كلهم نجحنا، وبسوق الغزل يا ناس، وبسوق الغزل يا ناس، الرابع فتحنا والربح ما هم بي، انتم ربحنا. كل عام واحنا بالف خير، عيد مبارك عليكم، والله يسعد ايامكم ان شاء الله.